صباح الورد يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ فيديو النهارده سهل جدا وجميل هيعجبكم جدا. 3 وصفات ل3 اكلات بدون لحوم خالص من جوه تلاجتك، مش هتحتاجي اي حاجه خالص من الشارع، شويه بطاطس، طماطم، بتنجان، توم، ولا اكتر ولا اقل. هيعجبوكي جدا، ينفعوا فطار وغدا وعشاء او سحور. يلا بينا، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اني وكلتك امري فكن لي خير وكيل، ودبر لي امري فاني لا احسن التدبير. هنجيب أول وصفة، عندنا 3 طماطمات كبار حمر كده جمال، ومعاهم فلفلتين خضر وفلفلاية حامية. لو تحبي عايزة تستغني عنها براحتك، بس هي جميلة جدا هتطعم البرام عندك أو يعني الأكلة دي. هنجيب 3 فصوص توم، معاهم عودين نعناع ونفرمهم كويس. هنجيب الطاسة بتاعتنا، نحط شوية الزيت، ونجيب بقى ال الأساسي بتاعنا في الوصفة دي، هو البتنجانية الرومي كبيرة كده وحلوة، معاها 3 كوسات متقطعين مكعبات. طبعًا التقطيعة تبقى شكل واحد زي ما أنتِ شايفة كده. معلش أنا ما جبتهمش لإن مش عايزة أطوّل عليكم الفيديو يعني. قطعناهم، هنبدأ نشوحهم تشويحة حلوة لغاية ما يوصل لونهم للون اللي أنتِ شايفاه ده، يبقى شكلهم ولونهم جميل كده. هتبتدي تملّحيهم ملح وفلفل بس، وتركنيهم في طبق على جنب عشان تكمّلي بقية الوصفة. الوصفة دي يا جماعة جميلة جدًا وسهلة أوي، تتاكل باردة، سخنة، براحتك خالص. هنبتدي كده ننزل بشوية زيت في نفس الطاسة اللي إحنا حمّرنا فيها الكوسة والبتنجان، ننزل بقى بالبصلاية بتاعتنا. تمام. يبقى إحنا عندنا في الوصفة دي بصلاية متقطعة ترانشات، معاها 3 طماطمات، فلفلتين خضر، فلفلاية حامية، 3 فصوص توم، وعودين نعناع ناشف أو أخضر براحتك خالص. هتبتدي كده تنزلي بالبصلة، معاها الفلفل الأخضر والفلفلاية الحامية، وتتبليهم ملح وفلفل، شوية بابريكا، شوية كزبرة ناشفة، وتبدئي ترجعي تشوحي تاني. هتنزلي بال3 طماطمات المتقطعين برضه مكعبات، وتبدئي تشوحيهم زي ما أنتِ شايفة كده، ياخدوا من طعم بعض، وتنزلي بال3 فصوص توم، معاهم عودين النعناع المفرومين. تبدئي تشوحي وتسيبي الطماطم تتسبك وتاخد وتدّي مع نفسها، يعني ياخدوا كلّهم من طعم بعض. بعد كده في الخطوة دي هنبدأ برضه ننزل بقى بالأساسي بتاعنا بعد ما نتبّل، ونحط شوية ملح وفلفل تانيين لو حسيتِ إن أنتِ محتاجة. كل خطوة أنتِ بتدوقي حاجتِك وتشوفي محتاجة والّا لأ، لإن إحنا مطعّمين كل خطوة بنحطها في الطاسة، بنطعّمها بتوابلنا، ملح وفلفل، بابريكا، كزبرة ناشفة. وإحنا بنقلّب البتنجان والكوسة ناخد بالنا عشان ما يتهروش على قد ما تقدري، زي ما أنتِ شايفة كده، عشان تفضل القطعة بقطعتها وأنتِ بتقدّمي تبقى شكلها كده جميل يعني، ما تبقاش مهرية. كده إحنا خلّصنا وصفتنا الأولانية، جميلة جدًا، هتعجبكم جدًا يا جماعة، ما حدش يستغرب الكوسة مع البتنجان. قريّبة طبعًا من المسقعة بس أخف منها بكتير وأحلى منها. وصفتنا التانية وصفة سهلة جدًا وجميلة، بصلاية معاها نُص ربطة كزبرة أو بقدونس عادي المتاحة عندِك، كُلّه شغّال. هننزل كده ببصلاية مفرومة في طاسة فيها شوية زيت، وبعدين هننزل بمعلقة صغيّرة من التوم المفروم، وبعد كده هنبدأ نتبِّل البصلة والتومة بعد ما تدبل شوية، نحُط بقى عليها توابلنا، ملح وفلفل، كزبرة ناشفة، بابريكا، شوية كركم، ونبدأ نقلّبهم. التوابل ديّة إحنا عايزينها يعني ريحتها تطلع، أول ما ريحتها تطلع كده مع البصلاية، كده إحنا الخطوة دي عندنا كده انتهت. أهو نزلنا، أول ما ريحتها تطلع نركن كده الطاسة دي على جنب، ونبتدي نكمّل بقية وصفتنا. في بولة هتحطّي معلقة من الصلصة المُعلبة، أو لو أنتِ بتعملي صلصة في البيت، الصلصة نحط عليها برضه معلقة من التوم المفروم. هنبدأ كده ننزل بنفس التوابل اللي إحنا حطيناها مع البصل بالضبط، ملح وفلفل، بابريكا، كاري، كركم آسفة، وتفضلي كده تقلّبيهم مع بعض، وتحطّي عليهم شوية مَيّة حلوين، عشان إحنا محتاجين يبقوا عاملين زي صوص كده هتنزّلي فيه البطاطس والطماطم اللي إحنا هنستخدمها في الوصفة. حطينا شوية مَيّة حلوين، هننزل بقى بنُص ربطة الكزبرة أو البقدونس اللي عندِك متاح جميل، بس الكزبرة هتبقى أفضل، بس المتاح لِك ما تُقفيش، يعني الوقف يعني اللي موجود في البيت حطّيه.
هننزل كده 3 بطاطسات متقطعين زي ما أنتِ شايفة كده شرايح بس تخينة شوية محمّلة كده، وطماطماية واحدة أنا مقطعاها برضه شرايح برضه محمّلة. بس الطماطماية أنا قطعتها على 2 يعني كانت طماطماية كبيرة فقطعت شريحة الطماطم بالنُص كده. هننزل بالصوص دوّة بعد ما تبّلنا بيه البطاطس والطماطم على البصلاية والتومية اللي إحنا كنا محمّرينها أو مشوّحينها في الطاسة. عشان إحنا محتاجين ده يبقى زي صوص كده هنحطه في البرام أو البايركس بتاعِك أيًا كان، بيبقى في البرام الفخار برضه جميل، ينزل كده يعني إيه، تحت كده عشان نرُص عليه البطاطس بتاعتنا والطماطم. هترُصّي البطاطس والطماطم بالشكل الملائم ليكِ براحتِك خالص، يبقى شكلها كده شهي وجميل في الرصّة يعني، عشان طبعًا دي بتخُش بقى وتبقى طبق رئيسي مثلًا، هتاكليها برضه مع عيش براحتِك، هي بتتاكل مع عيش يعني، ممكن تحطّيها كطبق جانبي على فكرة في أي عزومة، جميلة جدًا يا جماعة. هتبدئي كده ترصي بقى بطاطستين، طماطماية، بطاطستين، طماطماية، لغاية ما تخلّصي البرام بتاعِك أو البايركس بتاعِك، تمام؟ على فكرة ممكن تحطّي عليها رشة زيتون من على الوش، بس أنا ما حبيتش الفكرة دي خالص، ما حسيتش إن هي هتبقى حلوة يعني. هنا هنبتدي الصوص دوّة نبدأ نرشه على نوزّعه كده على الصينية بتاعتنا. وهنقفّلها بقى بالفويل وتدخّليها فرن تكوني مسخّناه كويس، وخُدي بالِك لو احتاجت مَيّة ولسه مش مستوية تحطّي شوية مَيّة وتقفلي الفويل وتسيبيها، وبعد ما تستوي هتشيلي الفويل عشان تاخد وِش جميل وتقدّميها بالهنا والشفا. الوصفة التالتة بتاعتنا جميلة جدًا، شوية سمنة حلوين في طاسة في صينية زي ما أنا جايبة كده، وتبدئي تنزلي ببصلاية مش كبيرة خالص، بصلاية صغيرة متقطعة مكعبات صغيرة يعني، ماشي، زي ما بتعملي كده البصلاية بتاعة المحشي مثلًا، وتنزلي تشوحيها معاها فص توم واحد بس. هتبدئي كده تشوّحي ومش ضروري أبدًا تخُش ما تحمرِّش، إحنا اتفقنا إن أي طبيخ بنعمله ما بنحبّش البصلاية تحمَر عشان الأكل بتاعنا يبقى مسكّر وجميل. بعد ما تشوّحيهم كده التشويحة التمام، هتنزلي بقى عندِك بشوية يعني أنا كنت عاملة بالضبط 3 طماطمات ضرباهم في الخلاط ومصفّياهم، هتنزلي بيهم تمام، وتسيبيهم كده قبل ما يعني إيه، يتسبّكوا كده نُص تسبيكة، يعني ما الطماطم بتاعتِك ما تتسبّكش بقى وتطلّع مثلًا دهنها على الوش أو السمنة على الوش كده لأ، نُص تسبيكة. هتنزلي بقى بربع كوباية من الحُمُّص الطبيخ، نكون ناقعينه قبلها بساعة، نَقْعة حلوة مغسول كويس جدًا ومنقوع. أنا نزّلته بمَيّة النقعة، في ناس بتسلقه برّه، لأ أنا باسلقه في مَيّته كده نزلت في الطماطم، هيتسلق ومش هياخد وقت معاكِ في السلق لإن أنتِ نقعتيه قبليها بساعة. شوية ملح، شوية فلفل، شوية كزبرة ناشفة، وتقلّبي، هنا كان خلاص استوى، وفي نفس الوقت يكون دايمًا مَيّته فيه ما ينشفش من مَيّته يا جماعة. ويكون الحبّاية بحبّايتها وفي نفس الوقت مستوية، ما تسيبيهوش لمّا يتهري. هتنزلي بالبيض تكوني مملّحة البيضاية عليها ملحها فلفلها، وتحطّيها على الوش حبايب قلبي لو وتختم وصلتِ معايا للنقطة دي يا ريت وتحطّيها في تعملي لايك الفرن وكومنت تاخد واشتراك، وش وبالهنا أتمنى لكم والشفا. حياة